في بالك اللي قلبك عنده عقل صغير خاص به؟ العلماء اكتشفوا أنه في القلب فما أكثر من 40 ألف خلية عصبية. الخلايا هذه تتصرف وتبعث إشارات للمخ، يعني القلب موش مجرد مضخة دم، بل زاد يفكر ويتفاعل مع العواطف. وفي بالك أنه جسم الإنسان يبدل جلده بالكامل تقريبا كل 27 يوم، يعني كل شهر تولي إنسان جديد من برا. حرفيا الجلد هو أكبر عضو في الجسم، وكل دقيقة يطيح حوالي 30 إلى 40 ألف خلية ميتة. في بالك اللي المادة وقت تكون فارغة المخ ينقص من التركيز، أما المفاجأة الجوع يخلي الحواس تقف أكثر، وخاصة حاسة الشم، خاطر الجسم يكون في حالة صيد ويركز أكثر على البقاء. في بالك في اللي أول 10 ثواني بعد ما تبدأ تضحك جسمك يفرز أكثر من 100 مادة كيميائية، بعضها يسكن الألم والبعض الآخر يقوي المناعة، والضحكة راهي ديما دواء بلاش. في بالك.